هلو، أنا كالعادة أشوف الترند وأسوي، فشفت وحدة على تيك توك تسوي خلطة بيها توست، حليب، بيض، زعتر. قلت لازم أجربها حتى أشوف تستاهل لو لا. أول شي خفقت بيضة ويا شوية حليب ورشيت زعتر. أحب الزعتر بس مو كلش هواي. خليت التوست بالخلطة عدل عدل حتى يشربها وحتى يكون طري ومقرمش نفس ما هي سوت. خليته بالطاوة والصوت يجنن. ظليت أقلبه حتى يصير ذهبي من كل الجهات. خليت عليه جبن وموزاريلا، وهاي النتيجة قدامكم. شكله حلو وريحته أحلى، الطعم ما حبيته. إذا جوعان وما عندك شي يمشي الحال. قولي إذا سويت فيديو وصفة ما عجبتكم من الإنترنت. أني أفضل إنه نرجع للتوست المربى.